بسم الله الرحمن الرحيم. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ ان شاء الله انا الفيديو النهارده يعجبكم. هنعمل النهارده طريقه عمل البسله ومعاها رز بشعريه. والاكل غدا هو بعد ما استوى معاه هحط معاه مخلل وسلطه واي خضار عندك حطيه. اه الاكل بعد ما استوى اهوت. البسله كتير في السوق دلوقتي، هاتي واعمليها وطازه وطعمها مسكر دلوقتي، لسه في اولها طعمها مسكر قبل ما تنشف يعني. والاكل طعمه جميل ولونه وطعمه وكل حاجه حلوه فيه. معانا دهنه اهوت. انا معايا لحمه ضاني، معايا دهنه اهوت. بحط اللحمه قطع تقطع اللحمه قطع صغيره كده عشان الدهنه بتاعتها تسيل، عشان تشوحي فيها اللحمه. اهو تحط اللحمه بقى تتشوح في الدهنه اللي سالت دهيت. بعد ما تتشوح كده بتحط اهو بصلايه كبيره على حسب كميه بقى البسله اللي انت هتعمليها. هعمله بصلايه كبيره بقى او متوسطه او بصلتين زي ما انت عايزه. بعد ما الشوح كله بنحط بهارات اهوت فلفل اسمر، بهارات لحمه، كزبره ناشفه. بعد كده بنحط بقى طماطم مضروبه في الخلاط اهيت وسيبها بقى تتسبك اهي. لما اتسبكت كده بقى بتحط عليها الميه. تحط الميه بقى كده وتغلي شويه وتيجي ساقطه بقى البسله بالجزر. اهي البسله بالجزر انا فردتهم وقطعتهم اهوت. تحط عليها على على اللحمه يعني بعد ما غلى الميه ما غلت بيها يعني. وسيبها بقى تستوي. تحط بقى راس توم صغير عليها. تقطعي راس توم زي ما شفتها كده وتحطها على على الحله. تحطها في الاخر، متحطهاش تتشوح مع البصل. تحطي الملح بتاعك بقى. اللحمه بعد ما استوت اهيت خالص. هنيجي بقى نعمل رز بشعريه. معايا قطعتين سمنه بلد اهوت. تسيحيهم طبعا، تقطع عليها الشعريه. انا بحب في الرز بشعريه الشعريه تكون كتيره في الرز، تديله طعم حلو. ولما تحمريها يعني ما تتكيش عليها في التحمير، خليها تاخد اللون الذهبي. اول ما تاخد اللون الذهبي طفي عليها على طول اهو اللون ده كده، عشان لو انتي اتكيت عليها في التحمير بتسمر معاكي الرز. بتحطي بقى رز، تكوني غاسله طبعا رز، تحطي تسقطي رز عليها اهوت. لو انت عجبكم الفيديو بتاعي يا حبيبي لحد دلوقتي اعملوا اشتراك في القناه واعملوا لايك اللي هو اعجاب واكتبوا تعليق حلو زيكم. تحط الميه بقى كده تبقى تغطي الرز اهو، يا دوبك يتغطى عشان يبقى مفرفر ومفلفل معاكي وحلو. تحطي الملح بتاعك بقى عليه وتسيبيه بقى اهو. شايفين مفرفر ازاي؟ تحطي تحتها طبعا شيطه تحتها لما تنشف. اول ما تغلي توطي عليها النار، اول ميه ما تغلي وطي عليها النار، تحطي شيطه تحتها. هنيجي بقى نغرف الاكل بعد ما استوى اهوت. الرز اهوت بتجيبي بوله كده وتحطيه كده اهوت، تضغطي عليه بالمعلقه وتقلبيه هيتقلب معاكي على طول اهو. نيجي بقى لحله البسله اهيت. طعمها في منتهى الجمال عشان لسه طازه، طعمها مسكر هي والجزر اهو. تغرفي بقى الاكل كده وتحطي معاه بقى اي حاجه عندك بقى، مخلل، فجل، جرجير، سلطه. من عندك مخلل بدنجان حطي اي حاجه عندك اضافيه حطها معاه. لو تحطي عيش طبعا اللي عايز ياكل بعيش اهو. اكل لون وطعم وريحه. ودي لحمه ضاني يا جماعه اهو. ما خدش سوا يعني.